ما يمكنش اختي تخيلي شحال كتجي هاد البسبوسه اختي لذيذة وبنينه، اختي مقرمشه ومحمره من برا وواحد الرطوبيه اختي من الداخل ما يمكنش. ها انت اختي شوفي شوفي شحال كتجي رطبه، شوفي اختي شوفي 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 كتجي واعرة وكتجي مرمله. والمفاجاه ديال هاد البسبوسه اللي غير بالفينو هي انها كتجي اختي اقتصادية في الثمن، في المصاريف ديالها، كلشي عندك في الدار. بغيتي اختي المقادير دابا غادي نقولهم لك، فقط ما عليك غير تتابعيني على الصفحة ديالي، تكثرينا اختي من les j'aime وتخلينا التعاليق ديالك باش تزيد القناة تعرف ويزيدوا ناس اخرين، الناس الدراوش يدخلوا عندنا ويستافدوا حتى هما. كما كتعرفوا تقدري اختي ديريهم فرديين، يعني على هذا القياس هذا تقدري ديري بسبوسه في moule كبير بحال كتبقى المقادير اللي هي اقتصادية اختي، سجليها عندك غادي تنفعك في رمضان. هاد البسبوسه كتشبع وكتجي بنينه ولذيذه، والاهم اختي كتجي بريستيج. انت كتشوفي كيفاش كتجي في الديكور، كتجي واعرة. المقادير اختي جوج بيضات، خمارة وحده، sachet ديال ال vanille، قبيصه ديال الملحة، كاس ونص ديال اللبن، كاس لاروب زيت، كاس سنيده. وكتبقى اختي كمية ديال الفينو غتحتاجي ما بين جبانيه ونص حتى الجبانيه وربع ديال الفينو. القوام ديال الخليط اختي ديال هاد البسبوسه تيبقى اختي ما عاقد ما جاري، يعني القوام ديال الكيكه تماما. كديري اختي في مولات فردية من بعد ما دهنتي بزويته وشوية ديال الفينو او السميده رقيقه، وكتدخليهم على فران اللي déjà سخناه، كيطيبوا من التحت وتشعلي عليهم الفران من الفوق، كيجيو محمرين بحال هكا. انت كتشوفي كيجي اللون ديالهم ذهبي. دهنتهم اختي شوية ديال ال confiture ودردرت عليهم شوية ديال الكوك، تقدري ديري الشوكولاط والكاوكاو، كيبقى لك الاختيار. لهذا اختي جربيهم ما غتندميش عليهم وغادي يعجبوك اختي، خصوصا المقادير اختي راه كلشي عندك في الدار. اللي عندها شي سؤال تخليه في التعاليق كنجاوبكم كاملين ومرحبا. ما يمكنش اختي تخيلي شحال كتجي هاد البسبوسه اختي لذيذة وبنينه، اختي مقرمشه ومحمره من برا وواحد الرطوبيه اختي من الداخل ما يمكنش. ها انت اختي شوفي شوفي شحال كتجي رطبه، شوفي اختي شوفي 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 كتجي واعرة وكتجي مرمله. والمفاجاه ديال هاد البسبوسه اللي غير بالفينو هي انها كتجي اختي اقتصادية في الثمن، في المصاريف ديالها، كلشي عندك في الدار. بغيتي اختي المقادير دابا غادي نقولهم لك، فقط ما عليك غير تتابعيني على الصفحة ديالي، تكثرينا اختي من les j'aime وتخلينا التعاليق ديالك باش تزيد القناة تعرف ويزيدوا ناس اخرين، الناس الدراوش يدخلوا عندنا ويستافدوا حتى هما. كما كتعرفوا تقدري اختي ديريهم فرديين، يعني على هذا القياس هذا تقدري ديري بسبوسه في moule كبير بحال كتبقى المقادير اللي هي اقتصادية اختي، سجليها عندك غادي تنفعك في رمضان. هاد البسبوسه كتشبع وكتجي بنينه ولذيذه، والاهم اختي كتجي بريستيج. انت كتشوفي كيفاش كتجي في الديكور، كتجي واعرة. المقادير اختي جوج بيضات، خمارة وحده، sachet ديال ال vanille.